السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ في حلقه جديده من قناتكم كوره في الميزو. قاعده محليه جديده. اخبار الاسبوع دوت بتكون مشطشطه. لا تعايرني ولا عايرك، الهم طايلني وطايلك. مفيش الكلام ده. ايه والله ما في الكلام ده. ليه مفيش الكلام ده؟ انت بالنسبه لك الحاجه جميله، انا بالنسبه لي ممكن. ليه يا انت باشا؟ ناقصك ايه عشان تكسب؟ ناقصك ايه عشان تكسب يا عم التيكت؟ ناقصني روح، ناقصني ان المدرب لسه تاني ماتش بيلعبوا مع الاهلي، تاني ماتش بيتلعب مع الاهلي مدرب بنص مليار. لسه ايه؟ ما لسه بيبدا مع الاهلي. لا مفيش الكلام ده. هو ايه اللي مفيش الكلام ده؟ انت جايب مدرب بنص مليار يجي اول ماتش يكسب. هو جه اول ماتشين وكسب. ما كسبش بتروجيت ليه؟ مش مهم، بيتعادل مع بتروجيت عادي يا باشا، لسه بيجرب الراجل. اول ماتش في الدوري المصري ولا تاني ماتش في الدوري المصري. ايه يعني؟ فين اللعيبه يا باشا؟ انت جايبها فين اللعيبه؟ ما دي بقى قصه ثانيه، ما دي قصه ثانيه بقى، قصه اللعيبه بقى وقصه اللي بيحصل وقصه العبط والعته اللي عندنا دوت. ما دوت حاجه في الاخر حاجه وحشه، مش حاجه حلوه. انت جايب لي لعيبه بملايين الملايين وفي الاخر انت عندك نقص في مراكز كتيره قوي، اولهم الدفاع. مش ذنبي انك ما جبتش. انت ايوه ماشي، ما هو انت رحت تجيب زيزو عشان اوف احا وحرقه وخلاص، ما جبتش دفاع. ويا عم جبت بن شرقي واوف احا وامام عاشور وجبت اوف احا ومش عارف ايه ومصطفى محمد هيجيبوا اوف احا وكل حاجه اوف احا، صح؟ لا يا باشا، انت كنت جايب زيزو عشان اوف احا. هو زيزو. انت اللي كان ناقصك ايه؟ مش زيزو، ما كانش ناقصك. كان ناقصك في الدفاع، ما جبتش ليه في الدفاع؟ عندي مين في ناحيه زيزو؟ ذنبي بقى انك ما ايه اللي عندك الولد اسمه محمد عبد الله. محمد عبد الله بيلعب الناحيه الثانيه. لا بيلعب والله اشول. بيلعب والله اشول، بيلعب الوينج رايت. والله الواد اشول يا عم. بيلعب وينج ده محمد عبد الله ولا زيزو؟ لا انت بتقول لي عندك مين في ايوه ماشي، انا محمد عبد الله ولا زيزو؟ عندك تريزيجيه بيلعب الناحيه الثانيه. تريزيجيه ما بيلعبش ناحيه، بيلعب الناحيه ولما جرب بيلعب يمين وشمال. لما بدا بيها بن شرقي بيلعب يمين وشمال. يا عم بالله عليك، بالله عليك، انت راجل كبير، انت عبيط. هو انت عبيط؟ هو انا ده رايح اجيب لاعب بيلعب الناحيه الثانيه عشان العبه الوينج الثاني؟ طب ما انا عندي الوينج جامد اجيبه من الدوري المصري، ليه الاوف؟ انا كنت محتاج زيزو. انا اقول لك على حاجه، انا ما كنتش محتاج تريزيجيه وبن شرقي، كنت محتاج واحد فيهم. واقول لك على حاجه، كان ممكن ما ايوه بقى جبتهم ليه بقى؟ جبتهم ليه بقى؟ خلاص بقى يا عم، انا راجل معايا فلوس وجبتهم بمزاجي حر. كنت تجيب في الدفاع بقى، مش مهم، انا جبتهم يا عم. انا راجل عايز اصرف وصرفت، جبت تريزيجيه وبن شرقي مع اني ما كنتش محتاج. انما زيزو مش اوف احد. زيزو انا كنت عايزه. لا يا باشا كنت عايزه، والله العظيم والله كنت عايزه، والله ما كنت عايزه. والله ما كنت عايزه يا عم بالله عليك. كنت تجيبه من كام سنه مش دلوقتي يا عم. انا حر يا عم، انا جايبه لما عوزته احتاجته جبته. سهله يعني، مش انت اللي عايش في زي المقابله شبه دونجا. الاهلي راح بعت لاتحاد الكوره قال له دونجا ما يلعبش عشان دونجا اوف لا ما يلعبش السوبر المصري. بالظبط كده. ده اللي حصل. يا ابني انت كبير، انت راجل كبير. اللي انت بتقوله ده دونجا الاهلي هيعمل عقده بعد دونجا. يا رب يشوف فيديو يعمل لك قضيه كده يحبسها. اشيلها في المونتاج. بس يا باشا في الاخر الاهلي مش هيعمل عقده بعد دونجا يعني. انت هو بيبقى اون فاير في الماتش ده. والله نخش على الحلقه بقى. نخش. الاهلي تعادل مع بتروجيت 1-1، والزمالك تعادل مع البنك الاهلي 1-1. الاهلي وبتروجيت مشاكل دفاعيه بالجمله، والاهلي كتر خير الدنيا ان هو طلع بالتعادل. ده كتر خير الدنيا، الحمد لله ان احنا طلعنا بالتعادل. جون ظلم كمان يعني. كابتن محمد الشناوي على راي الاستاذ محمود بكر. الراجل ده طويل على الفاضي. الله يرحمه. في ماتش كان قدام الزمالك طلع نفس الكوره من 12 سنه جول. فاهم؟ الكوره ديت 90,000 مره تتكرر، 90,000 مره يعمل الشناوي الغلطه ديت خسرتنا حاجات كتيره، ماتشات كتيره. ولسه الشناوي بيعملها لحد دلوقتي. مش فاهم. يلا. الكره اللي شاطت من نص الملعب اللي عدت برضه كان الشناوي طلع من نص الملعب بيفكر له نفسه نوير. الكره طلعت الشناوي ده مرزق. والله طلعت جنب العارضه يعني، جنب الجون كده بشويه، كان ممكن تبقى جون وتبقى فضحتك بدحتين وعدت واتسطرت. الزمالك والبنك الاهلي. الزمالك تعادل مع البنك الاهلي. كانش فيه حاجات كتيره. الزمالك باهت شكله وحش. ما شفتش الزمالك بيلعب. الزمالك برضو عدى كده. عايز تقول حاجه؟ لا مش عايز اتكلم عن الزمالك، مش دلوقتي. انت كل اسبوع مش عايز تتكلم. لا لحد ما انت تتكلم لحد ما مستوى يتحسن. احنا جايين دلوقتي. اللي اقاله فيريرا امبارح بعد ما
ما طلعت اخبار وقالت فريرا والراجل نزل صور وقال لك انا في التدريب ومش عارف ايه وكده، قام طلع قرار بالليل. هو ماشي فعلا؟ اه بجد والله؟ تمت اقاله فريرا قبل السوبر؟ قبل السوبر. الكابتن احمد عبد الرؤوف هو اللي هيمسك في ماتش بكره قدام طلائع الجيش، وهو اللي هيكمل معاهم السوبر. يعني فريرا الراجل لعب مع الزمالك 7 فوز 2 خساره 4 تعادلات. ارقام رايحه في داهيه. ليه يا راجل؟ ليه؟ ارقام رايحه في 60 داهيه. 7 فوز 2 خساره 4 تعادلات. من كام ماتش؟ ما هو 7 و2 9 و4 13 ماتش. من كام؟ 13 ماتش. 13 ماتش متعادل منهم 4 وخسران 2، ده وحش. يا عم انتوا فرقه بقى ما فيش استقرار. لا انت ما بتتكلمش فني، انت بتتكلم عموما على الزمالك. انت قلت كمدرب لعب كام ماتش كسبان كام؟ 7 كسبان 7 ومتعادل 4 وخسران 2. حلو. انت بتتكلم عموما، ما بتتكلمش فني بقى. طالما بتتكلم عموما ما تتكلمش بالفنيات. ما انت بتتكلم عموما هل ارقام كارثيه وحشه للزمالك؟ ايوه عموما وحشه. في ظل سيبك من الفنيات والتكتيكات والشغل ده. في ظل الجو العام في الزمالك وحشه. انت مستني ايه؟ مستني حد يجي يعمل ايه؟ انا مستني اكسب. مستني تكسب كل الماتشات؟ ليه؟ ايه اللي ليه؟ انت مش موفر استقرار للعيبه للمدير الفني. يعني انا المفروض انا دلوقتي كمشجع زملكاوي زي ماتش يا رب اتعادل يا رب اخسر. حبيبي ايه يعني؟ انا مش بتكلم كمشجع، انا بتكلم كارقام. فالراجل ما عملش المستوى الكارثي اللي هو لا مش عارف ايه اللي كان طالع ما ينفعش ومش عارف ايه. يعني هو فريرا وحش. بس هل فريرا يستحق ان هو يمشي دلوقتي؟ هنشوف بقى الفتره الجايه مشكله مدرب ولا مشكله ايه؟ الفتره الجايه هتبان. كابتن احمد عبد الرؤوف، هل انت شايف ان كابتن احمد عبد الرؤوف يتحمل نتائج الزمالك في السوبر او بكره في طلائع الجيش؟ بكره لا مش ممكن يتحملها في السوبر قدام بيراميدز. يعني قدام بيراميدز الراجل اللي لسه متعين بقى ما بقالوش اسبوعين مع الزمالك. ما هو مصر وعارف الفرقه يا عم. انا لو رحت مسكتهم عادي ابقى عارف الفرقه برضه. هو واحد مصري فاهم. ايوه ماشي. ومسك مدرب في الزمالك قبل كده مرتين، احمد عبد الرؤوف. ايوه حاضر، بس هل في ظل الظروف وفي ظل الفرقه ديت هل يخش هيتحمل على طول هيبقى هو السبب المباشر؟ ما هيكون مين يعني؟ خلاص دي وجهه نظرك انت مشجع زملكاوي تمام. بنحب نبارك للكابتن محمود الخطيب على فوزه في الانتخابات النهارده. ولايه تانية ان شاء الله تبقى مليانه بالنجاحات وبالبطولات. وفي حد نازل قصاده مش مهم يا باشا. ايوه كسب بالتزكيه، بس الراجل رئيس للنادي خلاص بنبارك له، وان شاء الله تبقى ولايه مليانه بالانجازات والبطولات ولا عزال للحاقدين. عندنا بكره ماتشين، الزمالك وطلائع الجيش، الاهلي والمصري. نفسي اشوف المصري ده بيكسب الاهلي بعد ما بحب بورسعيد دي ما كسبش ولا ماتش. نفسي اشوفه ما كسبش ولا ماتش والله. المصري من بعد ما السباحه دي اقسم بالله ما كسبش الاهلي ولا ماتش. انا متاكد ما كسبش. امتى؟ كسب ماتشين تقريبا. امتى؟ اكيد في الفريق. راجع عمرو، خش على الماتشات وراجع والله لسه شايفها الصبح ما كسبش ولا ماتش. ومصحف ما كسب ولا ماتش. ما افتكرش برضه ان المصري ما كسبش. انا لسه شايفها الصبح. ما افتكرش ان المصري كسبنا. لا من بعد ما سباحه بورسعيد لما المصري كسب الماتش ده ولا شفت اي مكسب للمصري. يجي قدام الزمالك يفضل يحزق فاهم، مع انهم هم العدو بتاع مش احنا مالناش علاقه. يجي في ماتشنا يشتمونا فاهم. اقسم بالله المصري يجي عندهم قطط. هم بيكرهوا الاهلي اكتر من الزمالك فاهم. اما نشوف الماتش اللي هيحصل. صلاح مصر ده بلانتي. بكره عندنا غيابات كتيره اساسا، اولهم محمد علي بن رمضان. محمد علي بن رمضان غايب. مفيش فرق خلي بالك يعني، مش عامل مستوى يعني. ايوه يعني محمد علي بن رمضان اتلعب قفشه اقسم بالله بالمستوى ده لاعب قفشه. انا ما شفتش مستوى محمد علي بن رمضان. لا وقفشه هو اللي بسم الله ما شاء الله مستواه. انا ما شفتوش يبقى لازم انا شفتوش يبقى لازم الاعب مين؟ قفشه. صح. انا ما شفتش محمد علي بن رمضان ده. محمد شريف غايب. ازاي ما يلعبش في توتنهام ده؟ شفت الولد قال لك ازاي ما يلعبش في توتنهام ده؟ فاحنا عندنا غيابات كتيره، غيابات مؤثره. هنشوف بكره ثنائيه ديانج مع مروان عطيه. احلى ثنائيه ديت في الدوري المصري. جلاديشور يبقى هو المهاجم ان شاء الله يعني. شفت لما ديانج لعب 6 ماتش شفت عمل ايه؟ يا عم ديانج ده خلاص والله يا ابني عمل ماتش جامد قوي قدام بتروجيت والله. يا عم ديانج ده والله ديانج بص
طول ما هو بيلعب على الماتشات المتقفله مش هتشوف مستوى من ديانج. ديانج لو بيلعب على المرتدات والتحولات الهجوميه اتفرج على مستوى تاني من ديانج. يعني ديانج لحد دلوقتي اصلا ما اقنعنيش غير هو ماتش الزمالك. ليه؟ علشان كان في تحولات هجوميه لما الاهلي كان كسبان شفت ديانج. غير كده ما شفتش ديانج طول السيزون دوت مع الاهلي نهائي خالص يعني. مروان عطيه بسم الله ما شاء الله هو اللي شايل الاهلي، هو اللي يلعب، هو الاساسي. انما ديانج انا مش معاك في دي الصراحه. يا بص انا شايف ديانج 6 احسن من مروان عطيه مليون مرة. لا مليون لا يا عم مرة. لا يا عم لا يا عم لا يا عم ما تقولش كده يا رشيد. انت ديانج انا مش شايفه بيقدم جديد مروان بص عطيه. ديانج ما فيش زيه في افريقيا، لعيب جامد قوي بس ماشي، ما الاهلي بيلعب عنده 8. اخطاء دفاعيه. لا ديانج عنده اخطاء دفاعيه كوارث. مش يا ابني، ما هو كوارث. دي لما يلعب 8 الاخطاء دي اللي بيعملها لما يلعب 8. ما هو لما كان بينزل مع كولر وبياخد ادوار دفاعيه وكان بيلعب في 6 كان بيعمل لها كوارث ورا. انت تتفرج على مروان عطيه بيفسد الهجمه وبيعمل تدخلات في وقت صح، ما بيعملش فاولات كتيره، ما بيعملش ضربات جزاء. ديانج لما بياخد نفس الادوار اللي مروان عطيه بياخدها بيبقى كارثه في الدفاع، كارثه. هو بسم الله ما شاء الله عليه نفاسه، جري، قوه، صحه، بص هجمه. انما ككوره بقى وكفاهم لا ما عندوش الحته ديت، ما عندوش ديفندر مش مطلوب منه يبقى كوير يا ابني، مش كوير بس يعرف ياخد القرارات الصح في الوقت الصح، مش يلعب بغشوميه جوه منطقه الجزاء او على حدود منطقه الجزاء تعمل فاولات او ضربات جزاء خطيره. ديانج ما عندوش الحته ديت، ديانج ما الحته ديت ناقصه عنده. او على العكس بقى ديانج هجوميا اعلى كتير قوي من مروان عطيه، بكتير قوي، بمراحل عن مروان عطيه. فلو انت هتلعب 6 مروان ولا ديانج؟ لا مروان حاليا في الوقت الحالي. مروان بسم الله ما شاء الله من بعد ما رجع وهو عامل مستويات خياليه مع الاهلي. فلا انا شايف ان ديانج الصراحه لازم يراجع نفسه، ولازم حوار التجديد دوت بقى تشوفه يا تستفاد بيه تبيعه في يناير، يا اما هتجدد له يا اما هتعمل له. بس الحوار دوت كده بقى كتير قوي. بس شايف ان المصري بيقدم برضه سيزون جامد، سيزون محترم جدا على المصري. هيبقى ماتش بكره صعب على الفرقتين. مش عارف، انا شاكك في الاهلي وما بقتش واثق. هقول لك السيناريو هيحصل كالاتي. ماتش بكره اول 5 دقايق الاهلي هيجيب جون، فاهم؟ الماتش يفتح بس يكسب مصر بكل سهوله. ان الاهلي يجيب جون فالمصري يفتح فالمصري يكسب. لا مش مصر يكسب، ما انت قلت المصري يكسب. قلت لك الماتش يفتح الاهلي يكسب. انت قلت المصري يكسب. ماشي يمكن اتلخبطت. ماشي. يعني الاهلي هيجيب جون بدري شبه ما حصل في الماتش. يجي بقى المصري قدامنا يقفل، فاهم؟ ويفضل يحزن. انتوا كسبانين ويا ابني 2-3-0. انتوا كسبانين. مش الماتش كسبانين في الاخر، كسبت في الاخر. هتعملوا ايه بكره قدام طلائع الجيش؟ هنكسب. هتكسبوا طلائع الجيش؟ طلائع الجيش يا عم طلائع الجيش مين بس؟ يا عم يا زمالك مين بس؟ اصلا الكلام ده هنكسب. اصلا الكلام ده بكره مش الساعه 7 وهم خسرانين. ورن عليه يا عم سيبني في حالي بقى ما تكلمنيش. هنشوف بكره، هنشوف مين اللي هيعمل كده في التاني عم. يبقى الماتش بكره 8 الساعه 10 رن عليا كده بالظبط كده. هتلاقيني بصور الالعاب الاوروبيه حاطه في وشك على طول. عايز اقول حاجه، انا الماتش بتاع بتروجيت ده جون الاهلي مش جون. ماشي اقول لك على حاجه، والله ما جون. جون الزمالك بتاع البنك الاهلي مش جون. والله جون. والله جون بتاع ماتش الاهلي. لا خلاص يبقى ولا اي حد يا عم بهيمه هيقول لك ده جون وده مش جون. اي حد بهيمه هيقول لك ده مش جون وده مش جون. بسيطه. انت بتتكلم هي نفس الزقه في نفس الفاول بنفس كل حاجه، هياها. يا ابني ده راكب عليه يا ابني. يا حبيبي يا بابا هو انا ليه هلعب ماتش هبقى بحسس على اللعيبه؟ يا عم الكوره ملعوبه عرضيه، هوريها لك بعد ما نخلص. الكوره ملعوبه عرضيه تمام. محمد علي بن رمضان ده واقف على البعيده سند على كتف المدافع وطلع حتى بدماغه. ده مش فاول؟ ما شفتهاش. باشا هو انت ما بتتفرجش على ما تنافسناش يا جدعان. ما بتتفرجش على الدوري الانجليزي اللي بيحصل في الكورنر ايه يا عم؟ ما بتتفرجش عليه ما بيحصل. هو انا لازم ابقى في الكورنر او في حاجه اعمل لعيب يا حبيبي ده سند عليه يا عم. هو ايه اللي سند عليه؟ الكورنر بنلتحم مع بعض، انا مالي. ده مش كورنر اولا، مش مهم، عرضيه في السكس يارد انا وانت بنوصل للكوره عادي. مش عارف لحد التحام عادي.
انت برضه مصمم. فأنا مش فاهم يا ابني انت والله العظيم طول ما انتوا عايشين في ام كل المؤامره اسبوع اتكلم على ميتين غلطه الماتش يعني كل اسبوع والله. وبس عليه هو يقول لك لا والله ما في حاجة. يقول لك لا عادي. ده كان بيقول لك ضربه الجزاء بتاعت والله ما بلن يا عم كمان. اتفضل بقى. هو كل ده عمرو بالله عليك بالله بس احكم بالعدل. بقول لك ايه بقول لك عليا. يوم الخميس الزمالك وبيراميدز، الاهلي وسيراميكا كليوباترا. بالظبط. توقعاتك الماتشين دلوقتي 2-0 للزمالك قدام بيراميدز. 2-0. هو الاهلي وسيراميكا معرفش. نعم. تعادل وسيراميكا يكسب ضربات جزاء. اوه يلا. سيراميكا اول دوري دلوقتي. هو مين المدرب بتاع علي ماهر؟ تقريبا علي ماهر. لا سابهم ولا راح فين علي ماهر؟ علي ماهر بيدرب المصري يا عم. بيدرب المصري علي ماهر. مصر ايه يا عم بس يا عم؟ يا ابني بيدرب المصري. لا والله يا ابني بيدرب المصري. يا عم بتشتموه يا ابني. يا عم مدرب المصري واحد جزائري. يلا علي ماهر بيدرب المصري دلوقتي. لما المصحف أبداً. لما قعدت تشتموه في البرج عند السنه اللي فاتت والسنه دي والله ابدا يا عم. يا عم ماشي. مش فاكر الصراحه سيراميكا تقريبا. اعتقد المصري. ما علينا يعني. انا اتوقع ان بيراميدز هيخرج الزمالك، واتوقع الاهلي هيوصل النهائي ويبقى نهائي اهلي وبيراميدز. طول كعبنا على بيراميدز على طول بندوس عليهم. هنشوف. لا صعبه لا صعبه. انا شايف الاهلي وبيراميدز الصراحه في النهائي. هنبقى معاكم بعد الماتشين ان شاء الله يوم الخميس. هل انت شايف دلوقتي اخر موضوع من هو المدرب اللي بالنسبه لك يبقى احسن؟ يبقى خليفه الفريرا مصري ولا ايه يعني؟ مش فاهم. اي مدرب يعني. دلوقتي طلع قال لك نور الدين بن ذكري المدرب الجزائري طلع كلامه وقال لك مش هيجي، بس مدرب تعبان. قال لك انا عايز شرط جزائي وعايز فلوس مقدم تعاقد وعايز شروط ومش عارف ايه وكده هو جوميز الصراحه. جوميز ما كاجنبي يعني. طلع قال لك امبارح جوميز رافض ان هو يجي الزمالك، وهو مقدم قضيه في الزمالك اساسا في الفيفا. أيوة. فازاي هيجي وهو لسه لحد دلوقتي على ذمه الاتفاق. ايوه بالنسبه لي انا يعني هو جوميز. غير جوميز مين مثلا كمصري او كمدرب تتمنى ان هو يجي من الدوري المصري؟ او مصري مؤمن سليمان. مؤمن سليمان صعبه. هو يعني مؤمن سليمان دوت اكتر واقعيه ان هو يجي الزمالك في الحاله ديت. هو مؤمن سليمان بس اعتقد صعبه قوي يعني ان مؤمن سليمان يجي. ممكن هو كل شيء وارد. هو كده كابتن احمد عبد الرؤوف هيفضل مع الزمالك لحد السوبر، وبعد السوبر الزمالك هيشوف بقى التسويه بتاعت فيريرا، تسويه الفلوس الماليه والعقود الماليه بتاعته. بعد كده هيبص على بديل. من وجهه نظرك جوميز اجنبي ومؤمن سليمان مصري؟ جوميز. انت عايز جوميز يعني هو اللي يرجع. هنشوف بقى مين اللي هيرجع هيمسك الزمالك. شكل الزمالك هيبقى ايه. نشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله يوم الخميس بعد السوبر. نتكلم عن الماتشين ايه اللي حصل فيهم. سلام. اوريدي من عينيا صح.